السلام عليكم. سلام، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم يعني ب vlog جديد، بس قبل لا اقول لكم شنو ال vlog لا تنسون ال like وال share وال subscribe. اللي ناسي يشترك يشترك، واللي يقول حق اهله مو مشتركين خليه يشتركون، زين؟ لان احنا نحبكم وايد. بس ابي اعد لكم من 1 ل4، 1 2 3 4، اشتركوا. المهم اليوم جايين احنا بالشاليه، عندنا vlog وايد حلو. طبعا انا سويت لهم مفاجأة، هم الحين already طبوا بالمسبح، زين؟ ما يدرون انا شنو جايبت لهم. جايبت لهم طفاحيات انواع واشكال. يا مفاجاتك يا حركاتك. اي لان هم يعني امس قالوا ليش ما عندنا طفاحيات؟ ليش هذا ما ادري شنو سووا كذي؟ قلت ها، خصوصا روان. What؟ روان وايد قالت ابي طفاحيات. روان تبي طفاحيات؟ روان تخيل، روان قالت ابي طفاحيات. مو عادل وبوبو. اي روان قالت ابي طفاحيه. المهم فقلت خل اطلب لهم كذي يعني بسرعة بسرعة نشوف من يوصلونا بالخيران، وهذا الحمد لله لقيت ووصلوا لي وكذي. والحين راح اسوي لهم مفاجاة وادخل عندهم واودي لهم الطفاحيات. Okay يلا تعالوا. طبعا راح تشوفون اليوم حنان لازم تدش المسبح. حنان روتينها لازم كل يوم تسبح على الاقل اقل نص ساعة، اقل نص ساعة باليوم على الاقل، عشان ريولها تصير وعضلاتها تصير اقوى. يلا واهم شيء لا تنسون code ال item shop PHO2KW. يا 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 اي مو جاي الصبيان ف ايه انسى شو اسوي؟ هذول شريتهم؟ اي امبيض قال المفروض انت تشيل، المفروض انت تشيل. إيه؟ وانا اصبرك لان انا ما اقدر اشيلهم. صدق؟ ايه شوف يلا. والله ثقال. انقطع انقطع هذا ثقال. لازم تشيله من تحت عدنان. شنو هذا شاري؟ لازم تشيله من تحت. والله وايد ثقال وايد. ثقال صح؟ لازم اروح وارجع ما راح اقدر. صدق؟ يلا يلا نشوفكم داخل. يلا يلا يا يا هم داخل المسبح. طبعا هم داخل المسبح ما يدرون، فالحين جبناهم اول شيء. اوه هذا ال shark. Okay احنا راح نتفخهم هني ونوديهم كذي مفاجأة. Okay عندنا بعد شنو هذا؟ اوه هذا بعد في الكرسي. يا سلام. بعد شنو؟ بعد شنو؟ اوه وايد اشياء. Donuts. Donuts. هذا شنو؟ هذا شنو هذا؟ على صورة كلب. ايه هذا وايد فرح راح تستانس. وبعد هم shark صغير. صغير ايه. إيه؟ يمكن بوبو ما يقدر على كبير. اوخ هذا كبير هذا. ايه هذا عجيب. ايه هذا وايد عجيب. هذا حلو. وهم هذا على قطوة. ايه هذا عشان توتي. على قطوة نفس توتي. هذا حق روان اكيد طبعا. ايه بعد في اشياء داخل، في هذا على لامه. ايه هذا حق فروحه صغيرون. ايه في هذا الدونت. ايه هذا زيادة كذي. ايه اوه ايه نظاره. هذا حق منو هذه؟ حق فروحه؟ زيادة ايه شي يعني احتياط. يلا انا احب الاحتياط. بس لازم الحين بسرعة نتفخم قبل لا احد يطيح علينا. يلا يلا. لو سمحت نبي دورة في طبخ الطفاحيات. الطبخ يبي له فن. ايه ما شاء الله. مو اي فن بعد. ادري ادري. الحين قاعد تنفش هذه عشان بس اتكلم انا. إيه؟ يا يا يا. من داخل. خلينا نكمل. يلا. ها شباب شلون السباحة؟ شلون المسبح؟ اتحداكم تحدي. منو يعرف يطب العميق؟ من فوق هناك. بس شوي شوي لا تطيحون، شوي شوي. شوي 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 عادي لا تركض يبا، شوي شوي. اوه بوبو خلينا نشوف بوبو، خلينا نشوف بوبو، بوبو، بوبو. عميق عميق بوبو. عميق. عاد طشرت علي ماي، ايش كثر. بوبو ما تخاف من العميق؟ صدق؟ يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد يا سباح. بوبو شلون تعلمت تطلع نفسك من العميق؟ شلون تعلمت تطلع نفسك من العميق؟ منو علمك؟ حسين وعادل؟ شكرا حسين وعادل. ايه تسوي كذي عشان تطفح صح؟ شاطر. يلا كنا قاري صح، نفس القاري، نفس القاري تطلع نفسك صح. ايه سوي بطيء، لا تسوي سريع صح كلام عادل. لا لا كا قاعد يسوي بطيء، شوف قاعد يسوي بطيء كا طلع نفسه. ها شلون؟ وين؟ من فوق قصدك؟ طب عليهم طب عليهم طب عليهم. شباب شباب محضرين لكم مفاجأة، okay؟ دقيقة وأي أوريكم المفاجأة. لا لا تعد لا تعد، لحظة لحظة لا تعد لحظة. حنان طحتي علينا وعلى المفاجأة؟ وايد حلوة هذه الفلامينجو. ايش رايك؟ هذه وايد وايد حلو. عجيبة الفلامينجو يا سلام. بس هذه تدرين هذه حالاتها على البحر، بالبحر تحطينها عشان تروحين وما تردين بشاير. احنا يعني نفكر. لا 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 عشان انت تفتكين منه. عشان تفتكين منه. بس راح ناخذهم انا وروان ويا ويلهم اذا جاسوهم، يا ويلهم. ما تدري. اتحداك الحين راح تشوفين. الحين راح تشوفين. اتحداك. بس والله حلوين، شوفي هذا على قطوه. اي هذا هني على قرش. وايد حلوين. اي يلا نروح. يلا يلا. هذا اول واحد راح نفاجئهم فيه. انا شاك انه ما راح يطلع من الباب. فلامينجو ان شاء الله يدش، ما ادري، خلينا نشوف. بطلي الباب بطلي الباب. السلام عليكم. حكي حكي كلنا. يا سلام لا تتعورون يا شباب، ساعدوا بعض ساعدوا بعض. واحد ساعدوا واحد بعدين الواحد يسحبكم. كلكم راح تلعبون. في قرش ثاني. هذا مال بوبو. لا هذا مالي. هذا مال بوبو، اصغر شيء. انت العود. هذا حقي انا. كرسي. هذا اذا احد جاسه يا ويله، هذا حق فروحه. Okay؟ بس خلصوا. Wow المسبح كله صار هذيلا طفاحيات. ايوه يلا يا بوبو، روح يا بوبو. ايوه بوبو راكب القرش. روح يلا. حسين قاعد يتشمس. عجيبة الفلامينجو، حيل كبيرة. اوه خلتني اطيح. شايفه كذي بالفيديو، مو كذي. لا لا اي لا لا بابا مو كذي. لا لازم تقط وياها. ما ابي. يلا امسك الاسود، امسك الاسود. عادي عادي، روح اصعد فوق، عادي اصعد فوق اطلع عليك. انا امسكها لك، روح روح يلا روح روح. شوفوا الحين نطة عادل. كاهي لونا وبلاك هناك. امسك الاسود، امسك الاسود واقعد. يلا شوفوا شوفوا عادل، شوفوا عادل. يلا عادل 1 2 3. شوفوا شلون تمشي بسرعة. يا سلام. يا سلام. ايوه عادل نجيب لك عصير شيء هني نحط لك يمك. ها؟ يعني؟ ماما بوريك شيء، بوريك شيء. شنو؟ هاك عادل عشان تحطه على الكرسي. عادل عشان تحطه بالكرسي ترتاح. يلا يلا. يا سلام. شوف بوبو كذي. جابوني انا. يا ولد. واو. يلا هاك. ماما شوف. عادل يبي يقعد بالكرسي وبيحط السفن اب يبي يريح، عنده، يبي يريح بس دربات لا يصب السفن اب داخل. يا سلام. الحين اللي شربت بعدين وين تحط السفن اب وانت بالمسبح؟ وين تحطه بعدين؟ ما يدري. كاني ليش معطينك احنا؟ عرفت؟ ما يدري. حتى القرش فيه كنا. هذا عشان تريح، تقعد تفكر بمستقبلك، تفكر شنو بتسوي، شنو البطولات اللي بتسويها بكرة الطائرة. يا سلام. ايوه تشرب بيبسي. يا سلام. يا سلام. ايش قاعد تسوين؟ يا واليهال بس خلاص حدهم. وقت العشاء ها؟ وقت العشاء اي. اسهل شيء والذ شيء واسرع شيء البرجر هذا مال انكل جاسم، احنا على طول نطلب منه. يحبونه نفس يعني. اللي ذاك اليوم بالبيت ها؟ اي اللي بالكشته. سلام. طلبت slider، يعني ال slider والثاني. هذا اللي انا كليته بدون صمون بعد صح؟ اي هو شوفوا نصيحتي هذا لذيذ على شوايه كذي او على النار، وايد لذيذ يعني، حبيته اكثر من على الفحم. انا يعت ترى. يعت؟ يعت. يلا خل نسوي. يعت من كثر ما قلتي لذيذ يعت. يلا يلا كم. يلا. بوبو بردان برد. يلا هذه وجبتك، اكل وقول لي رايك. انا اللي طابخ ترى، مو ماما. What? مو عبالك ماما طابخه ترى، انا اللي طابخ. اذا انت طابخ يعني هو خايس، اذا ماما طابخه يعني هو حلو. Wow. لا صدق حلو ولا مو حلو؟ حلو. حلو؟ ممتاز. والبرجر؟ جرب البرجر. البرجر احلى من البطاطس. صدق؟ البرجر حلو وايد؟